أنا اليوم راح أحكي لكم قصة. في يوم من الأيام كنت طفل عمره 5 سنين، طفل قاعد قدام التلفزيون بيحضر فيلم كرتون اسمه حول العالم في 80 يوم. بوقتها ما كنت بفهم كتير، بس الشيء الأكتر اللي كنت بعرفه إني بدي أطلع زي هذا الكرتون وألف في العالم. ماذا لو حلم الطفولة اللي كنت تعيشه وأنت صغير راح يكون هو الحقيقة اللي راح تعيشها وأنت كبير؟ خلصت المدرسة، طبعا مواليد فلسطين، وعشت تجربة كلها تحديات وطفولة صعبة، وأتوقع عارفين السبب ليش. بس بنفس الوقت كانت حياة مليانة فرح وحب ضمن عيلة مليانة أحلام، وكل واحد بهالعيلة عنده حلم أكبر من الثاني، وأولهم أبوي، وأتوقع وارثين هذا الشيء من عنده. خلصت المدرسة وطلعت على الأردن لحتى أدرس هندسة تكنولوجيا الغذاء بالجامعة الأردنية. تخرجت اوكي، بس لازم نشغل فيديو. اوكي، طلعت على الجامعة الأردنية، خلصت دراسة تكنولوجيا الغذاء بالجامعة الأردنية، واشتغلت مع شغل العيلة في أنا مش كابس تمام. نرجع. لما خلصت الدراسة ورجعت طلعت على الأردن، لأنه بنحب الأردن كتير برضه، صرنا نحكي عنها 3 مرات اليوم. خرجت الجامعة وبلشت الشغل مع العيلة في قسم البحث والتطوير، وكنت زي أي شاب بشتغل لحتى يثبت نفسه، للحظة اللي توفى فيها والدي. بس والدي ما راح قبل ما يتركني مع شوية كلام راح يضلوا معاي للأبد. في يوم من الأيام حكى لي: أنا تركت لك كنز. ضحكت، قلت له: وين دفنته؟ قال لي: تركت لك السمعة الطيبة، حافظ عليها واحملها وكبرها. طبعا وعدته الوعد، بس ما كنت أعرف قديش هذا الوعد جدا صعب وتقيل، وهل بقدر أحققه أو لا. بال 2017 أخذت قرار إنه بدي أغير شيء كتير كبير في حياتي. قررت أترك شغلي وألحق حلمي وألف في العالم زي الكرتون اللي كنت أحضره. وفعلا خلال 3 سنين زرت 63 دولة، ولكن في خلال السفرات تبعتي بلشت أفكر: هل هذا هو السفر اللي أنا بطلع له؟ إنه أسافر وأعد دول على الخارطة؟ هل كان الكرتون اللي كنت بحضره كان بيحكي تجارب أو بيحكي دول؟ هل كان سبع المدهش اللي بالكرتون نفس تفكير سندباد، وإنه يلف العالم ويتعلم منه أكتر؟ بعد هالسفر والتجارب كلها اكتشفت إنه السفر والعالم هو مش خارطة على ورق، ولا هو قائمة دول تشطبها إنك عديتها. السفر والعالم هو تجارب، هو ناس، هو وجوه ناس بتحكي معك. السفر هو شيء يحسسك إنك جزء صغير بهذا الكون، وإنك أنت مش محور الكون بالأخير. وإحنا بالعالم كلنا بنتشابه بكتير أشياء، ولكن نختلف بشيء كتير مهم، احتمال، اللي هو الإنسان اللي قدامك. هل هو إنسان؟ الإنسان اللي قدامك، الشخص اللي قدامك، هل هو إنسان أو مش إنسان؟ لأنه كلمة إنسان إشي كتير كبير. وخلال السفرات تبعتي قررت أعمل شيء هو كان النقل النوعية تبعتي بالسفر، وعملته. وشيء أنا ما كنت متخيل إنه عمري أعمل، إنه أنا ما كنت أعتبر نفسي رياضي. قررت أتسلق جبل الكليمنجارو الأعلى بإفريقيا. في هاي الرحلة كانت تجربة مختلفة تماما. عشت بين الطبيعة، ونمت في خيمة، وتعرفت على ناس كل واحد بتسلق لسبب، بس كلنا بنتشارك بنفس الشغف. وأحلى شيء كان فيها البساطة اللي بتشوفها هناك كتير حلوة. طبعا وصلت القمة، وبعد ما وصلت القمة بنص ساعة انسوا كل الحكي الحلو اللي حكيت لكم إياه. مع التعب صرت أحكي هاي آخر مرة بعمل شيء زي هيك. بس مرت نص ساعة وراح التعب، وبلشت أفكر شو الجبل اللي بعده بده يكون. فكرة شو الجبل اللي بعده اللي بده يكون كان سببها إنه
شعور القمة اللي بتحسه شعور لا يوصف. بتحس حالك أنجزت إشي، بتحس تعبك اللي تعبته ما راح على الفاضي، فبصير في عندك شعور الرضا عن النفس. وطبعا بعد 3 شهور قررت أطلع على جبل إلبروس الأعلى في أوروبا، وتسلقته ووصلت القمة وبرضه تعبت. بس بلحظتها صار عندي لحظة وعي إنه أنا مش متسلق، أنا ليش عم بعمل هيك في حالي؟ صح أنا مش متسلق، بس أنا عنيد، عندي عناد بخليني أستمر. ويمكن هاي الصفة موجودة عندي بسبب الحياة اللي عشناها بالطفولة، واللي بتخليك إنك مش سهل إنك تستسلم. طبعا بعد ما وصلت القمة إلبروس وحكيت إنه أنا مش متسلق بس أنا عنيد، وبما إني شخص عنيد وما بستسلم وطلعت جبلين وأنا مش متمرس، فليش ما أطلع جبل إيفرست؟ إيفرست المخيف اللي بنسمع عنه بالأفلام هذا، ليش لأ؟ صح هو مخيف بس برضه ليش لأ؟ لأنه عندي هدف وعندي وعد وعندي حلم أعيش لحظة من لحظات الأفلام اللي كنا نشوفها. بس الرحلة هاي كان هدفها مختلف عن الرحلة الثانية، ما كان هدفها إنه أوصل للقمة. صح كان عندي طموح إنه أوصل للقمة، ولكن الهدف الأساسي تبعها إنك تعيش التجربة وتعيش الرحلة بحد ذاتها، وتعيش حياتك داخل أو على أعلى قمة بالعالم، وهي تجربة جدا مختلفة. وصلنا طبعا احنا وصلنا على قررت نطلع على إيفرست، وحكينا انه الرحلة مش سهلة وانه لازم نطلع عليها، وانه انا الهدف تبعي انه اعيش اللحظة في هاي وفي عندي هدف تاني انه اشوف انا لوين ممكن اوصل، اشوف اقصى ليميت لنفسي، واعرف انه كل خطوة بخطيها شوي بتوصلني اكتر للوعد اللي انا واعده، وبتخليني احط اسم والدي لمنطقة هو ما وصلها. بدنا نحكي شوي قبل ما نحكي على تسلق جبل إيفرست، بدنا نحكي على المبادرة اللي عملناها لحتى تعمل لإيفرست قيمة أكتر وتعطينا حافز أكتر إنه نوصل للقمة. مبادرة سميناها تجرأ أن تكون. فكرة تجرأ أن تكون هي ببساطة إنك حملنا علم مكتوب عليه 8848 اسم طفل يتيم، طفل لاجئ، أشخاص بالغين وأطفال عندهم أحلام وعندهم طموح. الفكرة كانت بسيطة، إنه إحنا على كل متر من إيفرست بده يكون اسم شخص معين. الفكرة هاي لأنه أنت في أحيانا الأمل مش محتاج معجزة، الأمل مرات محتاج إنه بس إنه اسمك ينكتب على راية وترفعها معك على القمة. وفي ناس فعلا هذا الحكي ساعدهم لحتى يحققوا أحلامهم. بدنا نحكي شوي على تسلق جبل إيفرست. تسلق جبل إيفرست هو بيمشي في مراحل مختلفة. انت مدتها الرحلة هي عبارة عن 60 يوم داخل الجبل، تمشي 10 أيام بين طبيعة وبين قرى في منطقة الجبال، بتتعرف فيها على ناس وعلى حضارات مختلفة، بتوصل لمخيم القاعدة. في مخيم القاعدة هذا بصير بيتك الثاني، بتقعد فيه 50 يوم، بس ال50 يوم هدول انت ما بتضل قاعد في مخيم القاعدة. أول مرة بتطلع من مخيم القاعدة بعد أسبوع من الانتظار، وبتطلع على المخيم الأول اللي على ارتفاع 6200 متر. على 6200 متر مش بعيدة عن مخيم القاعدة اللي ارتفاعه 5400 متر. بس خلال الرحلة انت بتعدي على منحدرات جليدية كتير كبيرة ومخيفة، في منها ارتفاع المبنى هاي وفي منها أكبر، ممكن توقع عليك بأي وقت. فهذا الآيس فول احنا عشان تطلع على إيفرست بدك تمر عليه رايح جاي 6 مرات، فهذا أول خطر. الخطر الثاني إنه
انت بتوصل على المخيم الاول وبدك ترجع على مخيم القاعدة وبتستنى، وبترجع تطلع على المخيم الثاني على ارتفاع 6800 متر، بتوصل هناك وبترجع تنزل على القاعدة. هلا احنا بنعمل هاي الحركة لإشي اسمه اكليماتيزيشن، بتعود جسمك على نقص الاكسجين. انه انت لما تطلع على ارتفاع اعلى الاكسجين بقل، بس جسمك انت محتاج كمية اكسجين معينة، فانت بتطلع بتعود جسمك على الارتفاع، بترجع تنزل تحت، جسمك بيبني خلايا دم حمراء اكتر لحتى يعوض نقص الاكسجين بعدد ناقلين للاكسجين القليل لجسمك. وطبعا المرة الثالثة بتطلع على الكامب الثالث وبترجع على البيس كامب. هلا هاي حكيت لكم بس نبذة صغيرة عن تسلق جبل ايفرست. التحضيرات اللي تحضرناها لجبل ايفرست كانت كتير كبيرة. كنا نتسلق جبال بالهيمالايا ورجعت على كليمانجارو مرة تانية لحتى نوسع الرئتين لحتى يستوعب كميات أكسجين أكتر والأمور كلها. بس الشيء المهم اللي مش كتير بنحكى عنه اللي هو الاستعداد النفسي. الاستعداد النفسي بإيفرست أصعب من البرد، أصعب من الثلج، أصعب من الانهيارات اللي هي فعلا مخيفة ونقص الأكسجين، بما إنه مات معنا 4 أشخاص بالرحلة هاي بسبب هاي الأشياء. بس الأشياء هاي كلها في إلها محاذير انت بتاخدها لحتى تحمي نفسك منها. الاشي الوحيد اللي ما بتقدر تحضر حالك له اللي هو الانتظار. الانتظار كان اصعب عدو لإلي في ايفرست. انت بتقعد ايام ممكن اسابيع تستنى الجو يتحسن، انت بتكون جاهز 100%، بس الجبل مش جاهز يستقبلك. فهون انت بتصير تفكر بحالك انه انا شو عم بعمل في حالي، أنا ليش موجود هون؟ بس بلحظتها بتكتشف إنه وبتتأكد إنه القمة مش بالمكان النقطة اللي بتوصلها وبتوقف عليها، القمة هي النقطة اللي بتلاقي فيها نفسك. وطبعا على الجبل كان في صمت كتير عالي، وهذا الصمت الإشي الوحيد اللي كان يكسره صوت الهواء. بس كان في شيء تاني يكسر صوت الهواء اللي هو صوتك الداخلي. صوتك الداخلي اللي بفكر في جوا، طيب أنا شو خلصت بعد العاصفة اللي ضربتنا على 8000 متر اللي منعتنا نوصل للقمة، بعد شهرين ضايل لك 800 متر و6 ساعات تسلق من أصل شهرين. هل انتهت المهمة؟ هل أطلع وأخاطر في حياتي؟ كان ممكن كتير أوصل، بس الاحتمال الأكبر إنه ما أرجع. فبتفكر هل انتهت الرسالة تبعتي؟ هل الوعد اللي وعدته تكمل ولا لسه في أجزاء تانية نعملها؟ فرجعنا من الجبل بدون ما نوصل قمة إيفرست، بس وصلت لأعلى قمة بقلبي، وصلت لقمة نفسي، وصلت للرضا اللي هو مش سهل حدا يوصله صراحة. فحكيت كتير وانعجقنا كتير بالأشياء، ما في مشكلة، بس حابب أحكي اللي تعلمته بالرحلة هاي الطويلة اللي لسه ما انتهت. تعلمت إشي كتير مهم، إنه وإنت طالع في حماس بدفعك، في أدرينالين جسمك بيفرزه بيخليك بدك تكمل، بس الإشي الأصعب هو النزول. النزول كتير أصعب من الطلوع، لأنه بالنزول أنت لازم يكون في عندك عقل يواجهك، والنزول لازم تكون مقتنع بالنصيب ويكون عندك قبول ووعي للي صار معك. واليوم أنا واقف هون وبحكي لكل شخص عنده إيفرست بحياته، ماذا لو جربت؟ ماذا لو أخذت الخطوة الأولى؟ ماذا لو أصريت حتى لو الكل قالك مستحيل؟ ماذا لو ما لقيت الدعم اللي بتطمح له هو على الأغلب مش موجود؟ وقتها راح تعرف إنه مش ضروري تكون إنسان خارق، بس كونك إنسان فهذا إشي خارق، فتجرأ أن تكون إنسان. وشكرا.